السلام عليكم واسعد الله مساكم بكل خير وما شاء الله تبارك الله. عندنا اليوم احد المنتجات الجديده تم طلبها من قبل احد العملاء. طبعا تعتبر عزبه مصغره او شنطه متكامله، تقدر تشيلها عن طريق المسكات الجانبيه بالشكل هذا. في عندنا مسكتين، وايضا عندنا بالمنطقه هذه درجين. الدرج الاول يتكون من موقد نار بالاضافه الى مخزن، وايضا الدرج الاخر عباره عن مخزن او درج كامل تقدر تحط فيه المعامل. نستعرض لكم اول شيء. عندنا يفتح كذا بالشكل هذا. عندنا موقد نار يتكون من عين واحدة، بالإضافة إلى مسافة فاضية تقدر تضيف أي غرض كان. طبعا تستخدم موقد النار عن طريق الأسطوانة بالشكل هذه، أسطوانة إعادة التعبئة، أو تقدر تحط الوصلة بحيث تقدر تستخدم عن طريق الدوافير السنة. لكن بالشكل هذا يكون سهل ومتنقل. تقدر تحط أسطوانة الغاز بالمنطقة هذه من الداخل، وتقدر تستفيد أيضا من المنطقة هذه بوضع أي أغراض إضافية تكمل لك عزبة الشاهي أو القهوة. بالشكل هذا راح يثبت معنا الآن القفل. نفتح أيضا الدرج الآخر، هو يعتبر صندوق متكامل تقدر تحط فيه البريق والدلة، المعاميل، الشاهي والقهوة إلى آخره. فميزة الشنطة هذه والعزبة متكاملة، تقدر تأخذها بالشكل هذا وتحط جميع المحتويات. يسأل عن سعة الدرج الداخلي. طبعا يعتبر بعمق من 30 إلى 25، والعرض تقريبا من 15 إلى 17، والطول تقريبا بحدود 40. يزيد شوي أو ينقص شوي على حسب التصميم. طبعا يكون منبس بالشكل كامل، وفي عدة نقشات. اختار النقشة اللي تشوفها مناسبة لك. فيها مسكات لنفس الشنطة لسهولة الحمل، وأيضا فيها مخابئ جانبية تستفيد منها لوضع الأغراض الإضافية. 3 جهات يمين ويسار، وأيضا بالخلف. طبعا النقشات كلها بإذن الله تعالى متوفرة. تقدر تتواصل عن طريق الواتساب مع إدارة المبيعات. راح أرفق لكم الآن الرقم بحيث تتواصلون، وأي تصميم أو تفصيل عن طريق الواتساب.